السلام عليكم. انت بتنام كل يوم صح؟ بس عمرك مرة شفت نفسك نايم؟ يعني كنت نايم وحلمت انك شايف نفسك نايم؟ نادر جدا. يمكن عمرها ما حصلت لك. طيب ليه؟ هل في تفسير علمي ولا في حاجة تانية أكبر من كده؟ في حلقة النهاردة هنتكلم عن سر النوم، ليه بننام، وإيه اللي بيحصل فينا وإحنا نايمين، وهل في حد بياخد مكاننا وإحنا نايمين ولا إحنا اللي بنخرج وسايبين جسمنا؟ لما بتحلم بتحس إنك أنت، بس عمرك شفت وشك في الحلم، جسمك، إيدك، نادرا جدا. وده لأن الجزء اللي بيكون الوعي الذاتي عند الإنسان بيتفصل وقت النوم. يعني مش بتشوف نفسك لأنك مش واعي بوجودك ككيان مستقل. أنت في الحلم فكرة مش صورة. ناس كتير في العالم قالت إنها حصل لها تجارب غريبة. شافوا نفسهم نايمين، حسوا إنهم بيطلعوا فوق الجسد وبيبصوا عليه، وبيمشوا في أماكن مش حقيقية. وبيتقال إن ده بيحصل في حالات زي التخدير والسكتات القلبية أو التأمل العميق أو حتى النوم على الظهر في وضعيات معينة. لكن هل دي أوهام ولا فعلا الروح بتخرج وقت النوم؟ القرآن بيقول: الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها. يعني فعلا في قبض للنفس وقت النوم، واللي بيموت نفسه ما بترجعش، لكن اللي بيصحى نفسه رجعت. ناس حلموا بحاجات وطلعت حقيقية بعدين. ناس شافوا أماكن عمرهم ما راحوها، ولما راحوها فعلا اتخضوا. ده بيفتح سؤال: هل الروح بتروح أماكن تانية وإحنا نايمين؟ وهل فعلا بنكون خارج الجسد بس مش حاسين؟ العلماء بيقولوا إن المخ بيعيد ترتيب الذكريات في الحلم، وفي مراحل النوم العميق المخ بيبقى نشيط جدا. لكن لحد النهاردة مفيش حد فاهم 100% النوم ده إيه. في أسرار لسه محدش فاهمها. حتى العلم واقف عاجز قدام لحظة النوم. كل يوم وانت نايم انت بتسافر، بس السؤال الحقيقي: بترجع ولا بيرجع حد تاني؟ وانت فعلا كنت نايم ولا كنت في مكان ملوش اسم؟ في نظريات كتير بتقول إن النوم مش بس راحة، ده ممكن يكون مدخل لعالم تاني، عالم موازينا فيه نسخ تانية مننا. في علماء في الفيزياء النظرية بيقولوا إن كل قرار بناخده بيخلق احتمال تاني في كون تاني. يعني وإنت نايم ممكن تكون روحك بتزور حياة تانية ليك في عالم موازي، حياة خدت فيها قرارات مختلفة، اتجوزت حد تاني، سافرت بلد تانية، اشتغلت شغلانة مختلفة. وده ممكن يفسر ليه أوقات بنحلم بأماكن ما شفناهاش قبل كده، وناس بنحس إننا نعرفهم بس مش فاكرين مين دول. وهل ده مجرد خيال ولا في حياة بتحصل فعلا وإحنا بس مش واخدين بالنا؟ عقلك ما يعرفش الوقت وإنت نايم. ممكن تحلم بحلم طوله سنة وتصحى تلاقي نفسك نمت 10 دقايق بس. في ناس بتحكي إنها شافت المستقبل في حلم، ناس حلموا بحاجات حصلت بعدها بأيام أو شهور، وفي ناس شافوا ماضيهم وكأنهم عايشين فيه تاني. هل الحلم هو الطريقة الوحيدة اللي الروح بتخرج بيها من خط الزمن؟ هل النوم بيخلينا نكسر قوانين الوقت ونعيش لحظات مش مفروض نعيشها؟ في تجارب بتقول إن الإنسان ممكن يعرف حاجات جاية بس مش بيفهمها غير لما تحصل. العلم بيقول إن في حاجة اسمها إدراك الذات، ودي المنطقة اللي في المخ بتخليك واعي إنك موجود. بس الغريب إنها بتفصل وإنت نايم. ليه؟ العلماء بيقولوا إن العقل بيعمل كده علشان يحميك من صدمة مراقبة نفسك. يعني لو شفت نفسك كنت نايم ممكن عقلك ينهار، لأنك هتدخل في دوامة: أنا ده ولا مش ده؟ ولو شفت نفسك نايم يبقى مين اللي بيحلم؟ هل عقلك بيخدعك علشان يحافظ على توازنك، ولا في سر أعمق إحنا مش قادرين نوصله؟ في ناس حكوا قصص غريبة جدا. ناس بيقولوا إنهم فعلا شافوا نفسهم نايمين، شافوا جسمهم من فوق وهو نايم على السرير، وسمعوا نفسهم بيتكلموا أو بيعيطوا. في اللي شاف كائنات غريبة جنب السرير بس ما قدرش يتحرك. دي مش بس أحلام، دي تجارب حقيقية اسمها تجربة الخروج من الجسد. بس السؤال: ليه ناس قليلين جدا بيعيشوا التجربة دي؟ هل محتاجة ظروف معينة، ولا هي هبة، ولا دي أرواح بتخرج ومش المفروض إنها ترجع؟
في نظريات مرعبة بتقول إن الحلم مش مجرد خيال. في علماء وفلاسفة بيعتقدوا إن الحلم هو البوابة بين العوالم. يعني وإنت نايم ممكن تكون بتسافر فعليا لعالم تاني، بتعيش حياة تانية مع ناس تانيين، وفي احتمال إنك شفت نفسك فعلا بس في نسخة تانية منك. في حلم بتحس فيه إنك عارف المكان، عارف الناس، بس عمرك ما شفتهم قبل كده في حياتك. هل دي ذكريات من حياة تانية، ولا من كون موازي، ولا مجرد هلوسة؟ ولو الحلم بيخرجك من الواقع، يبقى فين حدود الحقيقة؟ يعني ليه عمرنا ما بنشوف نفسنا واحنا نايمين؟ هل لأن عقلنا مش بيقدر يستوعب ده، ولا لأن في قوانين في عالم الأحلام إحنا لسه ما فهمناهاش؟ في أسئلة كتير محتاجة إجابة، بس يمكن السؤال الأهم: لو في يوم شفت نفسك نايم، هتتصرف إزاي؟ هل هتخاف، ولا هتبدأ تسأل نفسك أنا مين؟ وإزاي بقيت هنا؟ الحلم ممكن يكون رسالة أو تحذير، أو حتى بوابة لعالم تاني لسه ما اكتشفناهوش. لكن لحد ما نعرف الحقيقة، خلينا نسأل نفسنا سؤال: هل اللي بنشوفه واحنا صاحيين هو الحقيقة، ولا الحلم هو الحقيقة التانية اللي مخبينها عننا؟ في النهاية، احنا كل يوم بنروح في رحلة من غير ما نحس، رحلة اسمها النوم. بس السؤال اللي محدش عارف له إجابة لحد النهاردة: احنا بنروح فين واحنا نايمين؟ وازاي عمرنا ما شفنا نفسنا واحنا نايمين؟ هل فعلا في حاجة بتحصل واحنا مش المفروض نعرفها؟ هسيب لكم التعليق، اكتبولي في التعليقات: هل عمرك حلمت بحلم حسيته حقيقة قبل كده؟ هل عمرك حسيت إنك شفت نفسك من بعيد؟ ولو حصل، كنت نايم ولا صاحي؟ واستنوني في حلقة جاية، يمكن نكتشف مع بعض الحقيقة أغرب بكتير من الخيال. كان معكم وعي على خفيف، سلام.